حلو صح؟ الله حلو غليل غليل حلو. تصدق يا سلنجح انا خايف بسبب وسانتك وجمالك تمغر علي وتكبر. لا اعوذ بالله، لا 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 ما تكبر على ربعي، لا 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 اعوذ بالله، لا لا اكيد. اي انا الحمد لله حلو، الحمد لله رب العالمين الحمد لله. تصدق يا سلنجح اغلب اهل الفريج مو مصدقين ان جمالك طبيعي، يقول هذا اكيد عمليات. لا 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 خلينا صدقون، ياخذ من اخوه هذا جماله طبيعي رباني. من انولد اول ما قصروا الحبل السري هو كذي طلع جميل. في جمال عذري. الحمد لله رب العالمين، انا اشكر ربي على هالنعمه هذه. الحمد لله والشكر لك يا رب الف مره، عشان بس تختار ادري فيه يحتر. حسود حسود، انا ماني خابرك حسود وحقود. لا تقعد تقصون على بعض انتوا الاثنين، ما تشتحون على ويوكم وانت تسمع كلام شكور. هذا بيوديك بدايه يا حبيبي، هذه حقيقه يا اخوي حقيقه. ليش اهل الفريج كلهم قاعد يطالعوني؟ يعني شو يعني شو يطالعوني؟ يعني من كثر فلوسي يعني مثلا؟ مو من كثر فلوسي. صدقني صدقني يا حبيبي، في فريج عندنا هني طالبه موسم انه يسكن عندهم. ما راح اروح اسكن انا هني في بيتي اقعد. يا اخوي يا ولد ابوي يطالعونك العالم تحمدون الله والشكر، انت قيفه شيفه. لا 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 انا حلو. هو يقول هذا حقد، حقد اشكره رسمي. انا شو لا برا يطالعوني؟ زين العسل مو حلو؟ امبلى العسل حلو. زين خلاص نوزع على اهل الفريج طاسات عسل، خلي يطالعون في العسل بلا لا يطالعون فيني انا بعد. ها رحنا. صدقني اغلب اهل الفريج وبنات الفريج عينهم عليه. انا خوفي بس خوفي من شغله واحده، اطلع برا يتجمعون علي اهل الفريج يقعدون يلحسون فيني لين خلص. وانت لك يا سلنجح يلحسون فيك؟ ذيك التمره ما يضرها اللاحوس. قول لا اله الا الله. لا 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 يا حبيبي انا ايش قايل؟ قاعد اقول التمره. اقول انت بس بطل سوالفكم هذه البايخه وامشي. يلا يلا خل نروح القهوه نغير الجو. وين نروح القهوه؟ تحصل حسبه ابونا واقف عند باب بيتنا. لا لا مو موجود بالبيت. مو موجود؟ إيه؟ اكيد شكور اكيد. مو نطلع برا يشكنا عند الباب هنا وقعد ساعه ساعتين محاضرات؟ ترى ما لنا خلق ابوك يا حبيبي. اكيد ايش فيك؟ انا شاكر اقول الصج لو على قصر رقبتي. يلا يلا يلا, يلا. يلا.